شخشوخة بسكرية بنينة، اليوم نوريها لكم بطريقة سهلة وناجحة 100%. نحتاجو 500 غرام دقيق متوسط، 500 غرام فرينة، ملعقة صغيرة ملح، ماء، دجاج، بطاطا، حمص، بصل، طماطم، توابل. نخلطوا الدقيق والفرينة مع الملح ونزيدوا الماء بشوية حتى نتحصلوا على عجينة طرية. نعجنو مليح حتى تولي مطاطية وسهلة في الخدمة. نقسموها كويرات ونخلوهم يرتاحوا شوية. نحلو الكويرات رقاق ونطيبوهم في المقلة حتى يطيبوا خفاف. نرحي الطماطم والبصل باش تجي المرقة بنينة ومركزة. نطيب الدجاج مع التوابل ونزيدو الحمص والبطاطا ونخلوهم يطيبوا بشوية. نقطعوا الرقاق ونحطه في صحن ونزيدو عليه المرقة. شوفوا النتيجة، شخشوخة تفتح النفس. ما تنسوش الاشتراك باه يوصلكم غير جديد، وبصحة ولهنا عليكم.